جديد مشتو جديد، درت له مفاجأة في مفاجأة من العيار الثقيل. الابن راهو جاي عند باباه في العمرة، باباه راهو هنايا والابن رايح يدير له مفاجأة. الاب راهو في العمرة والابن جالو مفاجأة، ما قالوش كاع بلي راني في مكة. شوفوا المفاجأة على المباشر، ويحوس على باباه. ها يا ترى كيفاش حتكون ردة الفعل تاعو؟ مخبي وجهه، لقيت ولا مازال؟ مازال ما لقاش. انا المرشد ديالو عيط له، قال له وين راك؟ قال له راني في الغرفة كذا، راني رايح ليها انا. قال له باش نبعث لك المرشد، لكن ما عنده ما يدير بالمرشد، عايش وليده هو صح. قريب يلحق، قريب يلحق ان شاء الله. يا ترى. حاج بعثني، هو اللي بعثني لك. ايه ما على باليش، خير ان شاء الله، كش ما كاين؟ لا لا، ماشي. ما كان والو. باش نبعث له. نعطي امانه لواحد، نعطي امانه لواحد بالخطر. انت خدعت، هذه خدعه سي الله يبارك. كان معاه والله، كان معاه. خدعت.